and gentlemen, we have landing at Tokyo Narita International Airport. جو حطاب. قبل ما نبدأ يا اخوان اعطونا لايك واشتركوا بالقناة. 30 شرطي عندنا يروحون عند جو يفتحون عينه بالكشاف. ما ادري ايش قصة هذا الكشاف. يا اخوان 스티커 또 드래곤볼 يس هاي 네 4070 اوكي يا اخي والله مع تعاملهم بطل يا اخي كواي. カードお預かりしますねこれですよカメラ اقطع الباسورد. والله بتغطي عشان ما تشوفوا. شوف الاحترام كيف. ございます Thank you يسلم والله رعب على العالم هذا رعب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هجوم جيمز. اهلا وسهلا. عندي هلا اليوم فيك. ضيف يا اخوان. اوف من زمان يا اخوان، من زمان نفسي التقي فيه. التقيت فيه في اليابان، حاليا نحن في السعودية وعنده يعني حتى انا كنت اتمنى اني اقابلك، لكن تقابلنا مو تقابلنا بخير، تقابلنا بشر. شو سبب مصايب؟ هذه الله، هذا سبب مصايب. هذه اللي جننت العالم. هاي كل الدول يعني بتخاف من هذا الدرون، تعرفوا، لانه يعني بتقدر تصور اي شيء في اي دولة، فهذا سبب لنا مشاكل. واخر شيء بنروح السجن. انا قاعد اقول في نفسي، قلت يا الله احنا ايش سوينا يا ناس. قاعد اقول يا رب. طبعا انا قلت القصة اللي عندي في القناة من جهتي انا، لكن في قصص وفي احداث صارت مع جو ما قالها جو في المقطع حقه. اليوم في مباراة الهلال في طوكيو، بس التيكت مش سهل لأنه المباراة اليوم كيف بدنا نجيب التيكت وهذا النهائي، فراح نستعين في صديق. ريان عنده قناة على اليوتيوب يا اخوان، عنده منوع بصور شغلاته، وكنا باليابان بيصور فلوج عن مع الهلال ضد مين؟ ضد اوراوا، وباذن اليابان. الله الكاس باذن الله. نهائي. مباراة جدا مهمة كانت. يا سلام عليك، كان جدا مهمة بين اليابان، فريق الياباني، وكان فيه فريق السعودي هو الهلال. في آخر لحظة جاب لي التيكت ورايحين على المباراة، صح؟ ايوه في الملعب نفسه. ايوه كلمنا واحد كان شغال في مع الفريق الهلالي. قلنا ان عندنا واحد من اصحابنا نبغى تيكت، فوصل جو ورحنا اخذنا التيكت. ما كنا متوقعين ذاك اليوم ان جو راح يختفي عنا في اخر لحظة، اخر تذكرة عنده. من حسن حظك يا جو تكون فعل خير على الهلال ان شاء الله. إن شاء الله. الله يعطيك العافية. الله يوفقكم ان شاء الله. على الملعب حقيقي. يلا على الملعب. جنب بعض. وفجأة رحنا على المطعم الهندي بالاول. اي تغدينا. بعد ما تغدينا قال جو شوفوا كيف القدر. خلاص احنا كنا رايحين على المباراة. شوفوا كيف مكتوب سبحان الله. يعني خلاص كنا رايحين المباراة. فانا قلت في نفسي يا جو ترى المكان بعيد، ليش تبغى نرجع مرة ثانية؟ قال جو ما اقدر اتحمل الا لازم معي كوب كافي. فسبحان الله طلعنا من المطعم، ما كنا متوقعين باللي راح يصير في استاد. تجهيزات للمباراة. قلت يا جو بما انه انت راح تطلب اعطيني الفوتج حق الطياره. قلت له اعطيني الفوتج عشان احطها في الفلوج تبعه، في الفلوج حقي، عشان انت ممكن تنشغل وانا انشغل، لانه كان عند تصوير السمكه تقريبا. تمام، تبع السمكة السامة هاي تبعت فوق. كان حينشغل. اعطاني الفوتج كامل. قال طيب بما انه احنا فاضيين خلينا نروح نطير يا الطياره. ريتني ما احنا مش عارفين احنا وين. احنا قاعدين في اليابان هيك في مكان يعني قريب على الفندق تبعه، بس احنا مش عارفين انه هاي المنطقة هل هي خطرة مش خطرة، وين احنا بالضبط مش عارفين. الدرون حذرنا، قال انه في منطقة خطرة قريبة عليكم، انتوا على طرف. فقلنا احنا مطيرة هون بس ما بنروح على المنطقة الخطرة، كان جنبنا نروح عكس. مجرد انك تدخل المنطقة الحمراء هاي كل اشي بولع، الشرطة الناس. انت كيف دخلت؟ انت رحت على الابيض، كيف دخلت؟ احنا بالغلط، انا بالغلط هيك على الخريطة، فكرتني رايح هيك رحت هيك. لكن مرت علينا تقريبا فيلم رعب كاملة من الرعب. والله فيلم رعب يا اخوان، من الرعب. ايش اقول لك؟ فيلم ياباني رعب يا ناس بشكل ما تتوقعون. الحالة اللي مرت علينا ساعة، هي ساعة لكن مرت في كأنها دقيقة واحدة. خلنا أقولهم من البداية. طيرنا الطيارة. طاحت الطيارة زي ما تقول جو ما صار عندي عقدة منها. جو ما نزلها هي بنفسها تلقائي. ايش يسمونها؟ على طول لاندنج ناو، صار يعطيني لاندنج ناو، صار تنزل لحاله مش لا اتحكم فيها. ونزلت في منطقة ما احنا ما كنا بعيدين عنها. فرحنا اخذنا الدرون رجعنا. على صوت
سيارة الشرطة وي وحنا قلنا بس ان شاء الله مو لنا، ان شاء الله مو لنا. سيارة الشرطة تعدت من عندنا، قلنا الحمد لله مش لنا. خلاص احنا غطينا الموضوع، دخلنا على ستاربكس انه ما في اي موضوع الا على جية 2 من الشرطة. يس يس 失礼します。すいません。よし。 دخل الحمام مخباه. خبيتها بالزاويه، قلت خلاص انه راح يسالوا مين طير درون، ما حدا راح يعرف ويروحوا. يا سلام عليك، انا ما كنت عنده، كنت عند عزيز عند الشرطي. جو كان لابس شنطه زي كذا، خلاص وصل الشرطي 2 شرطي وصلوا عند جو. قال جو تبغى تفتش فتش. انا قلت خلاص حيفتش حيحصل الدرون جوا. ما كنت متوقع الشرطي يفتش ما في شيء. انا قلت الحمد لله خلاص حيروح الحين. يا ريت انا ما سويت. يا ليت جو ما سوى الحركه. يا ريت اعطيتهم كل معداتي. فتشوا جو، نوريكم اللقطه الحين. فتشوا كل حاجه. طلعنا. Emergency call to flying drones. 特徴を教えてもらってもいいですか？ The characteristics of the shape that operated the drone. خلاص الحين خلاص احنا ماشيين. هنا كوكب، شفت الكوكب؟ كوكب من النجوم بشكل ما تتوقعون، مخيف جدا. سألنا قال درون، قلت ما I don't have drone، وهذا برضو ما انا قلت ما في لاني خبيته. كلنا جحدنا. قال درون لازم نمشي الحين. خلاص هم سابونا، دق لنا تحيه ومشي. كم جاء واحد؟ بعد 30 واحد يا اكثر من 30 والله. وكلهم معاهم هذا الضوء المخيف يا الهي، وكاميرات بتصور فينا والناس في نص الشارع. وصلوا عند جو يكشفون عند عيونه. انا قلت خلاص حنروح الحين على القسم، حننسجل لمده 30 سنه. ارتعبنا كثير. انا تقريبا انا جو عندي 5 اشخاص فتشوني دايره، 5 اشخاص فهد، 5 اشخاص عزيز، 30 مليون شخص عند مين؟ عند صاحب الدرون. انا قلت لهم انه عندي درون في البيت، عندي درون صغير انا غير هذا في البيت، كنت اعطيهم اياه خلص انهم ياخذوه وانها تنتهي القصه. لما اعترف انه عنده في البيت شددوا اكثر وزادوا وهيك وزاد العدد، وجاء كلاب، في كلاب جو والله كلاب. اعطيناهم كل حاجه. قاموا يفتشوا الكاميرا حقتي، يفتشوا كاميرا عزيز، يفتشوا كاميرتك. كل شيء سناب، كل شيء مسحته، كل شيء. ايوه مسحنا كل شيء. رهينة نظام قضائي ياباني غير منصف. بس مفكروا ان احنا استخدمنا الدرون. ايوه قاعدين يشوفون فيديوهات انه احنا قاعدين نسوي مثلا قنابل او حاجه، بس ما حصلوا شيء لان احنا ما احنا ارهابيين. احنا جايين نحضر مباراه وماشي نصور. ايش صار بعدها؟ انت احكي لنا. خلص انا لما قلت انا الدرون عندي موجود في البيت، فقلت لهم هذول ما لهم دخل، وهم راحوا. جو جلس ساعه 3 4 5 6 7 بعد المباراة، حوالي 7 ساعات وانا عندهم في القسم. هم يسالوني يقولوا لي لا مستحيل في فوتج. قلت لهم شوفوا الفوتج، طلعوا الفيديو الميموري كارد، قالوا لي انت مسحت بعض الفيديوهات؟ قلت لهم لا ما مسحت. قالوا احنا بدنا نشيك انه انت مثلا صورت ومسحت ولا لا. قلت لهم اوكي. قالوا خلاص انت هسه روح، قبل ما تروح متى مروح؟ قلت لهم بعد اسبوع. قال لي قبل ما تطلع من اليابان بتمر عشان تاخذ درون، نكون احنا شيكنا. صار يدخلوا على فيديوهات القديمه تاعت اليابان قبل سنه ويدخلوا يشوفوا انا شو عملت شو سويت. بس هي يعني درون مسموح في اليابان تقريبا، ولكن في طوكيو انه هاي المنطقه منطقه سفرات وفيها الاميره عايشه هناك، فكانت المنطقه جدا حساسه لهي الدرجه، هم كانوا كثير متشددين. فانا قلت خلاص ان شاء الله يعني بعد 7 ايام انا بروح. حتاخذها. هي راحت علي المباراه. اللي صار ان انا اشتريت درون ثاني لانه انا لازم الف في اليابان، عندي اسبوع، فاشتريت درون ثاني على طول. نهايه انا قبل ما اروح راح يعطوني الدرون وانا ببيعه. فلفيت اليابان كامله هيك اسبوع، صورت فيديوهات، واخر يوم تعرفت على وحده مصريه. السلام عليكم، انا اسمي رميسة، عايشه في اليابان بقالي 20 سنه. فاجت معاي على هاي المقابله الثانيه اللي اللي انا المفروض استلم معي. سلام عليك. اجت صار ترجم لي. فالمفاجاه القويه انه قالوا لي تعال في شهر 4 في الربيع، تعال خذ الدرون تبعك، لانه بدهم 3 شهور حتى يتاكدوا اني انا ما صورت فيه. 3 شهور. يوه. قلت لهم شو انا اعيش 3 شهور؟ حيودوها للشركه، حيطلعوا الباك اب. قلت لهم خلاص خذوه بديش. يعني انا شاريه ب $1800 بعد سنه ما راح يصير سعره زي هيك، ممكن 600. تعرفين على قد ما انكرت اخر شيء فرجاني لقطه، قال لي مين هذا؟ عندهم كاميرات في كل زاويه. قلت له I was scared so I lied. ايوه لانه خاف انه خفت. قلت له هذا تصرفي. قلت له 30 واحد اجى يعني عشان هيك فهم خفتوني. فكانت قصه حلوه، وان شاء الله نسافر مع بعض انا ورياني. هاي قصه فقط هيك نعرفكم، لانه في كثير ناس سالونا قالوا لنا ايش صار معاكم طيب بعديها؟ انتهت القصه. اهم حاجه يا اخوان توصلون جو 100,000 لايك
انا ودي والله يوصل 100,000 لايك على هذا المقطع. ايوه شوفوا قناته تحت في الديسكربشن. الله يخليك يا حبيبي. ونرجع اليابان ولا لا؟ ان شاء الله. ان شاء الله بدون درون. اهلا وسهلا بكم يا جماعه الخير، واليوم راح نجرب. قلت لك تتحرك الاخطبوط. انا بطلت انا كل شيء صاير. هذا هوا هذا هو. كيف شعورك؟ ايش قادر؟